بس هذيك يجبد هذيك هذيك claire تاعها، دقيقة بس نجبدها. هذيك يا نجبدها، وهذا جبدته. هذيك جبدت منها تو. جبدت. جبدت. هذه تاعها مكان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. الزوبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف، عندنا محل في لاندريولي ومحل آخر في بوعروة. الآن خوتنا رانا في بوعروة، l'essentiel صحة فطوركم وصحة شريبتكم. جبنا لكم couvre canapé مش normal، اطلعوا اطلعوا معنا وسومه طريه، اطلعوا اطلعوا واصبروا يطلعوا الزبائن ونبداو. سكاي سيدتي بمسحه وانت فاريتها، ما تغسلي ما تعاودي. شباب بزاف هذا وسومه طريه، couvre canapé زوج مخايد. كاين هكذا ثاني. هذا marbré اسامه، سبحان ربي العظيم، marbré marbré دحمان. الله يصحك. دحمان marbré، الله يبارك. شنو فنان في les motifs. شوفوا هذه ال motif، اش بدلهم les couleurs. اسامة يعرف ي présenter السلعة. صحة فطير، صحة فطوركم خاوتنا، صحة فطوركم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، رمضان خلاص، عيدكم مبروك. اطلعوا اطلعوا معنا ال maximum، سلعة اليوم مش كل يوم. شوفوا البوردو ثاني، الله يبارك. عيد عياد وسلعه، زيد جيب لهم شاربي. هاي في البياس ثاني، الله يبارك. Gris marron ال brique، سومه خاوتنا 150 الف فقط، 150. Couvre canapé تاع 200 عند عمكم الزغبي غير ب 150. سلعة الليكس. Chambre غدوه كاينه خاوتنا، tapis تاع chambre، salon ثاني غدوه كاين كل خير. هاي couvre canapé زوج مخاد غير ب 150 خاوتنا، 150. كاينه اللي يجي هكذا peau de chameau وكاين اللي يجي سكاي يتمسح برك. هذا anti-tache، ما يحكمش الغبرة. كان بكري غالي 200، مش بكري، العام اللي فات برك. العام اللي فات 250. 250، 200، دوك عند عمكم الزغبي 150 فقط. هاو découvrir لكم couleur جديدة، مش خوت هذه. Foncé. هاي foncé، ال gris foncé ثاني تحبوها. Les panneaux ثاني دخلوا، دوك نوريو لكم les panneaux ودخلنا درا ثاني شباب. طلعوا معنا، طاقي وصحاباتكم من هي. ها دخلونا les panneaux هذو. الله يبارك، عندكم على السلعة كيما يقولوا الوهارنا، عندكم خاوتنا. شوفوا الله يبارك، وسومه قد السومه تاعو 220 برك، 220 سومه طرية. هذا peau de chameau في السلك، Qualité سومه. Noir. Cappuccino. Cappuccino. هذا هما اللي كاين، ما كاين. هذاك الموديل. زيد نعت لهم هذا طومو، طومو ال uni. هذا ثاني 220 خاوتنا، سومه هبال. سومه هبال، زوج بانوات 220. هاي نعت لهم رخيص تاع 175 في الصابلي. هذا هاو فوش فيه les couleurs 220. ارواحوا خاوتنا باذن الله نتهلاو فيكم. الاسعار عند امكم الزغبي لا مثيل لها، عندنا prix imbattable. دقيقة الاخرى دخلنا في ال 18. ايه هذا سوا غنى لكم في الميدان خاوتنا. صابلي تاع 175 الف ودخل زوج بانوات ب 175. الالوان الله يبارك، Panneau fort معاه ولا اعطي له يطرح ال panneau زعما. عطيت لهم les couleurs، الله يبارك، سلعه لوزي. اعطي له ال panneau تشوك فيها النبضه هي فاريه، متمرمد روحك ما والو. ها ال panneau شوفوا خاوتنا الله يبارك. Panneau شباب 175 الف، الارتفاع مترتين و80. زيد في الليكس كاين هذا. هذا متر 40 في ال panneau. خاوتنا هذا حنا كريناه هذا يا اخي اسامة، حنا كريناه الموديل هذا. شباب شوفوا كيف مخدوم، حل حل بيبان عريض، عنده tissu تاع الترك هذا مش تاع la Chine والله. شوفوا الله يبارك، 240 الف هذا، 240 والعرض تاعو متر و40، 240 الف. شوفوا les couleurs الله يبارك، هذه الدولاره من الفوق، هذه يسميوها الدولاره هذه. الله يبارك، سلعه لوزي. الالوان شوفوا الالوان، Marron cappuccino، العرض تاعو متر و40، الارتفاع متر 80. الالوان الله يبارك كاين les couleurs. انوي يحضر، انوي يحضر. طريب يا هار واحد دوكا للدرا اسامة اللي خيطنا. خيطاتنا واحد الخياطة عندها جره ما شاء الله، حطيناه من راح من درا اوس ودرا وزوج مخاط. هاو منها. هذه الخياطة اللي تخيط ربي يعطيها صحتها، ادعيوا لها خاوتنا، ادعيوا لها في ال live parce que تستاهل بزاف. هذه حلم couleur شابه. هذا وافيه اسامة، خدمات وافي الله يبارك. الله يبارك هذه. ليه يقول لك كل واحد وحرفته. هذه حرفتها هذا ال drap، تخيط ال drap هذه برك، هذه normalement تخيط ال drap وتهني روحها. هاو housse وال drap وزوج مخاد. هذا ال housse ها متر. اي شوفوا واش تعرف تخيط، الله يبارك. الحاشيه اي فيني تقول خيطات تقولها تركيه وزعما. شوفوا الله يبارك، او وافي ثاني ها، وال drap تاعو ها drap وزوج. شو المخاد ثاني واش خيطتهم باهيين اسامه. الله يبارك. الله يبارك، finition وال tissu خيرناه احنا باين. تكفيفه عاقدنا تكفيفه. tissu احنا نجيب لكم غير اللوز وسومه اي في هذه ال bande خاوتنا. شوفوا الله يبارك، ها 5 سنتيم تجي في السرير من تحت تسخف. حلهم ال drap باللي يعرفوا باللي كبير، افتح لهم ال drap complet اسامه. وسومه 135 باطل، لا 140 لا 150، 135 فقط. طلع متر و60 يطيح عليها سير ميزان. تديو 10 ب 1350. كاين اللي يدي 10 اسامة يبدل بهم. كاين. OK انت قادروا تديو 10 خاوتنا تبدلوا بهم. وري لهم les couleurs اسامه، هيا روح بسم الله. marbré منا من هي جبد، اعطيه les couleurs وريه كي يجي نتهلا فيه. امين تهلاو فيكم خاوتنا، commentez لنا commentez لنا، ديروا لنا اي ذيك ال couleur في ال bordeaux. l'essentiel هذا متوفر في المحلات الاثنين. Les fleurs منا من هي، وري لهم les couleurs. شوفوا les couleurs واش باهيه، ال marron اجبد اجبد من تحتهم مازالوا les couleurs اسامه. وري لهم marbré ذيك blanc cassé، هاي blanc cassé توالك. هذه ثاني هاي هذه خاوتنا باهيه normalement. انا هذه عجبتني، ندي حبه للدار. فرح نسيبتي كيما يقولوا. ها الله يبارك، même يصلح cadeau ات. شو واحد يحب يفرح نسيبته والله يدير هدره، يصلح cadeau normal. لا مع رمضان منا من هي اي دي couleur قوه. وشني نجاوب اختي؟ قولي لي بوك دوك نجاوب، راني مركز مع السلعة بصح دوك نركز. اي شوفوا les couleurs، تحبوا à fleurs منا من هي، ها في الموف في ال rose، les couleurs كاين ما شاء الله، كاينه في 300 ال bordeaux. l'essentiel 135 mille، 135 فقط. ها من الالوان très bien. زيد ورينا هذه اسامة اللي دخلت، هذه ال carpette هذه تاع ال salle de bain. هذه جاية شغل فوطه. السلعة تاع الترك خاوتنا. هذه قطرة ما تروح لا من لا من. ها très bien، هذه دير 90,000. ودخلونا هذو في الليكس، ها نفس الشيء، عندهم tissu كيما تاع الفوطه يشربوا الماء. هذو يديروا 380، 380 deux pièces في الليكس تاع الترك. هاي pièce كبيره، زيد وري لهم ال pièce صغيره. هذه السلعة متوفرة في المحلات الاثنين، بوعروه ولا وري لهم دوكا les couleurs rouge. كاين هذه. très bien، ال beige هم شافوها. زيد. ال gris foncé. كاينه ال gris، ال gris ثاني شابه. هاي روح زيد وري لهم، عجبتني اللقطة هذيك تاع هكذا fort هذيك، ها هاي تاع النفضه هذيك تزيد النص في السلعه. ان شاء الله يبارك. الحانوت تاعي نروى ليه ما نهضرش عليه، ليه ما نهضرش عليه نجيب اسامه. عندنا محاماة دوك نوليو نهضروا parce que نقول لكم هذه هو ما يجيش يدي سلعه يا لا واش قالك فاهمه. ايه نديرو لكم live ومن بعد تروحوا on sait jamais ما تلقاوهاش والله، parce que شغل حنا كي نحط لكم live هو يومين به يجي، انا نقول له روح اليوم ويزيد يومين به يجي، c'est pour ça برك. ايه دوك يولي هو ثم يدير لكم live من ثم، مش مشكل. l'essentiel خاوتنا، زاد دخلتنا المخدة هذه اللي تحبوها، هاي ما تحول ما تزول. هذه زوج بقد اسامه؟ زوج ب 50، 25، زوج 25 وربعه ب 50 خاوتنا. les couleurs كاين ما شاء الله. سلعه وسومه، سلعه. سلعه وسومه عند عمكم الزغبي، prix imbattable. الدور في الهند ما تلقاش ال prix تاعنا احنا في la Chine منا من هي prix 58 ولاية ال prix غير عندنا برك سومه طريه. هاي طريب يا اسامه، ها روح دوك ال couvre-lit تاع الاولاد. دخلنا ثاني couvre-lit تاع الاولاد، درنا له 115,000 فقط. ميكيات، ميكي ماوس، فله فله واخواتها، دورا ميكي. وينها اللي تحرقت؟ قالت لك اسمه couvre canapé تاع 100، هاي مقبل تعاود. couvre canapé تاع 100 اختي، خلاص لنا القماش، ما كانش القماش. هاي très bien، هاي وري لهم هذه 100 115,000. وانا نحسب قلت لي تحرقت هذه ال couleur ما تمشي. هاي راه هاي Tom and Jerry منا من هي، اي الله يبارك، منا Tom and Jerry منا Cars ها. منا Hello Kitty منا فله ها. اي شغل تشري زوج couvre-lit بزوج 115,000، تشري زوج couvre-lit ات. مرة منا ومنا. منا ومنا très bien. هاي هاو منا شوفوا فله. شوية هكذا تدور لكم الدورة. ومنا الدورة très bien ب 115، منا Ben 10 منا سبايدر مان ب 115,000 فقط. très bien بمخايدو منا من هي. هاي مخاتو قدنا. ارواح لي ال rideau اسامه، ال rideau وكاين couvre-lit deux places وال une place. روح نبداو بال une place. هاو ال une place منا خاوتنا، ال une place couvre-lit ومخده تاعو ثاني في الليكس. شباب بزاف و double face 100 135. هكذا. قد يدير؟ 135. خاوتنا 135 mille. شوفوا عريض، الله يبارك، matelas 90 80 يجيها fort. ها double face منا ومنا ثاني double face ومنا ثاني double face، 135. الالوان كي تجيو وتخيروا. ها مخدة ثاني double face، كي تجيو وتخيروا، très bien. دوك ال deux places تاعو 185 الف يدير، couvre-lit وزوج مخايط ثاني ميحول ميزول في الليكس 185. سما هذا c'est pas la peine نديرو في l'emballage، نروليوه برك يجي باهي. ايه، نروليوه نديرو له كيغط. ها خاوتنا، تحبوا نديرو في l'emballage، تحبوا نروليوه، مش مشكل. هاي façade première، deuxième façade. ها les مخاد كيف كيف يعني، ها. هاي اي، الله يبارك، شوفوا هذا ثاني شباب شباب بزاف هذا خاوتنا. les couleurs. 185. خادم ثاني، ها. ها بيهم بالمخاد. زيد نعتنا من ال rideau تاعنا، ها. زيد دخل ال rideau تاعنا، كاين تاعنا وكاين مش تاعنا. l'essentiel تاعنا اشريو بال garantie في الخياطه، وكيما ال drap هذو بال garantie، parce que عندنا contrôle qualité، ما تخرجش حبه من l'atelier حتى تكون مفينيه. هذا هاو rideau خاوتنا، درنا له سومه 100,000 يا اخي اسامه. rideau 100,000. هاو rideau فيه مترتين ب 100,000 chargé. chargé من فوق لتحت. تاع الترك شباب، 100,000 فقط، سومه طرية، سومه طريه. الزبون كي جي توانا حنا لما عجبته السومه، تعجبو المعامله، l'essentiel تعجبو حاجه. والله واش قال. ها شوفوا هذا ثاني، ها 100,000 فقط. ها يا روح، واش قلت لي اسامة ثاني دخل؟ زيد ها ال boîtier تاع هذاك دخلنا ال boîtier تاع هذا، ما درناش فيديو عليه، نسيناه، معليش مش مشكل. كاين هذا، ها. ايه، ال boîtier تاع القطيفه، افتح لهم حبه، افتح لهم. دخلنا ال boîtier تاع القطيفه هذا في الوان ما شاء الله. نعرف ليه تكوبا ال live سيلياني ونوقيل اسامة ال réseau مش مشكل. شوفوا الله يبارك، شوفوا سلعه لوزي، سلعه لوزي وسومه طرية ثاني خاوتنا، و double face ولا مش double face؟ drap من هي ال côté اللي من هي drap خاوتنا، السومه تاعو 320 هذا ال couvre-lit ومعه jetée صغيرة. طيب وري لهم الالوان اسامة واش فيه. الزربيه خاوتنا، غدوه تدخل الزربيه ان شاء الله فواياجا، ندير لكم فيديو عليها. طيب البيج دخلنا ثاني فواياجا تاع sortie de bain اسامه، غدوه نديروا لهم live عليها، غدوه ان شاء الله نطلع لكم live. l'essentiel خاوتنا هذا واش كاين سلعه. ايه مازالت ال matelas اسامة والبساط. كريم اين هي ال matelas والبساط؟ هيا وجد الخاوتكم يستناو في ال matelas والبساط. اللي سقسونا على ال matelas دخلت، ها les dimensions اكل في ال D 20. واش معناها ال D 20 خفيفة، وال D 25 ثقيلة عليها شويه، وال D 30 ثقيلة بزاف. هذه في الخفيفة، ها العرض تاعها 65 على قداه طول متر و80، 65 على متر و80 دير 380، العرض 70. خاوتنا لازم كي تجي اللي يشري، اسمع، اللي يجي يشري matelas لازم يكيل لنا العرض. لا ها العرض، يكيل العرض، يركز على العرض تاع بلاصة، parce que كاين ال canapé اللي فيه 65 70 80 90، راكم فاهمين؟ ولا هنا 20 سنتيم، لا هنا هذه 20 سنتيم. l'essentiel هذه 70 شحال دير؟ 420، 380، 420 و80 شحال دير؟ 520 خاوتنا 80، وكاينه 90. ها ال une place كيما يقول لك بلاصة ونص، هاي 90، 580 خاوتنا، 580 فقط. très bien. ارواح لي منا البساط. البساط هذا وين ما حكمت عليك تبيعت هذه. جماعة جيج الماليزيا منا من هي. كاين البساط بجاية. ها même هذوك اللي يروحوا بالطفاطف يحتاجوا بساط كيما هذا. ايه 150,000 وتبايت شهر باطل في بجاية ولا جيجل. l'essentiel كاين خاوتنا، ها يترولا يتربط منا من هي. وهذا l'éponge تاعو من المليح 6 سنتيم، ها لهنا 6 سنتيم، واسمه D 12 plus. ها تكري دار ولا وحده كيما هكذا ولا زوج ولا وانتم فاريين خاوتنا. l'essentiel البساط هذا او 150,000. très bien. دخلنا ثاني خاوتنا هذا الكوزينة deux pièces، وري لهم واش فيه les couleurs قد دار السومه. 110,000 deux pièces في الضغط الشابة anti-tache antidérapant. ها 100,000 برك فقط، 100,000. 110 خاوتنا، غلطت، 110. ها من الالوان، les couleurs، الله يبارك، سلعه لوزي. رانا على قدم وساق فيما يخص في رمضان. ها لوز لوز خاوتنا، les motifs كذا منا، هذاك نقصولو واه موزايك هذاك. كاين ثاني روح اسامه، c'est bon c'est bon، les couleurs كي تجيو يخيروا، اروح اللي تشوف الموزايك هذا نصولديوه لهم. هذا ثاني خاوتنا عندنا couleur فريده. ها كاين 3 pièces وال une pièce كريم، هذا solder لهم انت كريم، قول لهم انت السومه. هاي روح، شحال كان يدير؟ كان 180، 3 pièces قلبناه 120. اطرح لهم في الارض الروج، اطرح لهم. ها زيد زيد، حل لهم البياسات هذوك الصغار يشوفوهم. 3 pièces قلبناه ب 120 موزايك. ها هذا والزوج هذوك صولديناه، هذا ها 120، وال deux pièces تاعو 150 قلبناه 100. ها deux pièces كان 150 قلبناه غير ب 100 برك خاوتنا. ها واحد كبير وواحد صغير ب 100,000. ال housse كرسي تاع الترك ثاني خاوتنا ودخل، دوك نوريو لكم ال housse كرسي. Housse كرسي تركيا 6 pièces. هذا خاوتنا مخيط في الترك، ها ما نكذبوا عليكم ما والو. ها هذا يجي هكذا من الترك واجد، هذا مخيط لهنا في الجزائر، يجيروا له ويخيطوه لهنا. هذا 6 pièces 250، housse تاع الكرسي 6 pièces، يجي كيما هكذا ميني ما فيش تحتاني، يدير 250. 250. كاين هذا بالطويل، هذا ها فيه تحتاني تاعو تشرشيف. هذا شحال يدير اسامه؟ درنا له 300 وشحال، 370. هذا 370، 6 pièces. ها وافي الله يبارك، يجي في السرير سوا سوا. Les couleurs راهم كاين، هام les couleurs كي تجيو تخيروا. Même المحل الله يبارك رانا مستفينو شغل خزينة تاع الدار، الله يبارك، كي تجيو تعجبكم سما شغل تتسوقوا كما يحلو لكم عند عمكم الزغبي، ماشي ذيك الفوضى. ها شوفوا الله يبارك كل حاجة في بلاصتها، les jetés ثاني كاينين، les chemins كاين، torchon كاين، كل خير كاين، les descends-de-lit، ال tapis غدوه ان شاء الله نديرو لكم فيديو عليه، الفوطه ثاني كاين. خصونا غير المواعن ان شاء الله ايامات بعد العيد ان شاء الله نخموكم في المواعن parce que تحبوهم بزاف. L'essentiel خاوتنا هذا واش كاين السلعه، دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.